شيت ما تسبشت ديك تعسيت شغل تستيا مان شغل زعيا مان نجي تبتا رزق موسد مكنش تشعيا مان تين قاعد فاسيت تبارك الله يمشي تمسر حرني صفانيش انا تبارك الله يجي نسار المنظر السق مانيت قشبري ذا يثما قين الدغا تشان نومي قان بوغازي شان تشورا ثقا ندغيدي ومن تسقار بخير بخير نظام انا يثما هو من نقصنا مش تقدم مش انا مش انا خسر هادرن خسر هادرن ويصلك اخجار كيش ها؟ أخونا في مر الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين ايتما سويتما سلام الله عليكم تمني ختير مليح ان شاء الله ماني ماث الجام كوري جنسي سمن سما شنو البدا ايتما سويتما نعرضو رد كيلو مقيش من فيديو نغني ان شاء الله هذا سناح زيت مسامان غثاسي في قيش نجو تبارك الله يحماس سيني متشعان سبعة على اساس هاد نشع شوي مو مان سيني ترخي قرع شاطين والبدا ولكن ايتما سويتما من غنلاحظ من غنزار في فيديو يا هو تزام يعني هو ما نقصنا الطاس زوج مشانا وقمانيت مع العلم مشانا وقماني تيثما جمع معروف سوى من تبارك الله ذي ميزي ضمن الصفان ويا من تبارك الله جديني الطاس ولكن لو خامشي تسم يقلت ونزع مؤخرا ويشه ونزع الطاس ثم واحد يعني وجوين بوا من من نقص نسي الطاس لدرجة انه ونشب شانا واتق خمي ذرا خروف مؤخرا يقروخا يعني نفارق ذا مقران ومش توري مثل مواث تبارك الله يعني سيني مثل حردان بدو كلشي يوزغ تبارك الله يعني وجبو ما شنور بدا ديرو وقتا وقماتي شانا بعايتي للطبيعة يتيري يعني رخي عن ربي ولكن ايت مسوي ثما سوكسا شان ثلاثة شانا بعا نزع والو مشي غزا مر مشهور مشي تقي والله العظيم الا يزيد جي زي ايت مسوي ثما الحالة الطبيعة يعني خصا هاديك تونسا ان شاء الله نتمنى ان شاء الله غدي يحمى ربي كذلك ايت مسوي ثما اتمنى ما شنور بدا خصك ان شاء الله لايك شان تعليق في فيديو هذا الصزام اتصل المناظر ان شاء الله حميد عم يعقب عاود الثاني نزع شوي جيت تنبوغازي جيتني تيزي عزا يعني الفيراج هذا النص كيج نجوي الصفا يثما سوي ثما وذاني جن اول مره زارنا نتمنى ان شاء الله كيخش تاك ندير القناه باش نشجع الزايس فرجه ممتعه وسلام الله عليكم جميعا. اللهم اجعلنا ممن تفاءل بخيرك فاكرمته وتوكل عليك فكفيته ولجأ إليك فأعطيته واستغاث بك فأغثته واستنصرك فنصرته واستغفرك فغفرت له. اللهم اجعلنا من أصحاب اليمين واجعلنا من أصحاب النفوس الطيبة الطاهرة والوجوه المستبشرة الباسمة والقلوب المطمئنة الخاشعة والعين الباكية وارزقنا حسن الختام وطيب المقام والتوكل عليك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تولنا برعايتك واكلأنا بحفظك وجد علينا بكرمك وأفض علينا من رحمتك
وخذ بأيدينا إليك ودلنا بك عليك ولا نهلك وأنت الرجاء اللهم لا نهلك وأنت الرجاء اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا شيت ما تسبشتي تفعسيت شان تستيمان شان زايمان نجلي تبتا أزكم وسيد مكان شايمة أي السالة ومنية هنا تكون السالة الطبيعية ومن تعسيت معروف هذا هو من شر كذان كذان يمكن وما يجيبوا راس منين قسيت سنة ايه ما هو ما نقسم مش انا خسر هذرن خسر هذرن ها؟ مش توره تبارك الله تبارك الله ايش نسار المنظر السقا مانيت قشبري ذا يثما قين الدغة تشان نمي قان بو غازي شان تشورة ثقان دغيدي ومن سقار بخير خان تزام تبارك الله مشي كير حال نارا اسفا اقش تمسامان اربع مواتي شتوره وبريد يسعد دعينا في توانا مامية زي صغور عجيتين شي سقاني غريبة نوش شانان شتوانا متبارك الله يمسى ما نمشي ستباني نعرى روخة نعرى نيشان اقشى بريد محمين تقعاذ فين قعاذ فاسيد تبارك الله يمشي تبس الحرني صفانيشا إذا رأنا رفيد
مش توره ميثمة وقذاي جنت شورة هنينينات وغازية مش توره ميثمة تيرين قاد زيد فاسيد ذينا المناظرين تفتبارك الله ما شاء الله طبيعة كوش لذيذة أمي وإن طال الزمان حبيبتي ورفيقتي في الحزن والضحكات أمي طبيبة خاطري ودواؤه أمي ولا تكفي لها الكلمات أمي وإن طال الزمان حبيبتي ورفيقتي في الحزن والضحكات أمي طبيبة خاطري ودواؤه أمي ولا تكفي لها الكلمات أمي وإن هجر الجميع مرابعي بقيت لتزرع في الهشيم رفاتي أمي وإن نسي الجميع ملامحي كانت تناجي الله في الصلوات أمي وإن نسي الجميع ملامحي كانت تناجي الله في الصلوات أمي وإن طال الزمان حبيبتي ورفيقتي في الحزن والضحكات أمي طبيبة خاطري ودواؤه أمي ولا تكفي لها الكلمات زمان حبيبتي ورفيقتي في الحزن والضحكات أمي طبيبة خاطري ودواؤه أمي ولا تكفي لها الكلمات أمي وإن طال الزمان حبيبتي ورفيقتي في الحزن والضحكات أمي طبيبة خاطري ودواؤه أمي ولا تكفي لها الكلمات أمي وإن هجر الجميع مرابعي بقيت لتزرع في الهشيم